Donc معلومة جديدة واللي هي ازدياد donc ce qu'on appelle le lion blanc. Donc هذه زيادة نادرة في العالم، والحمد لله صارت لنا هنا لاول مرة على مستوى القطر الوطني، وهذا بزيادة ولا ازدياد الفهد ولا ce qu'on appelle donc le lionceau blanc. هذه الام نتاعو اللي هي شيما والاب نتاعو اللي هو بيكام. Donc هادو جبناهم من الطارف، عندهم les gènes، donc c'est les gènes récessifs نتاع un parent. Donc كيما حنا نقولوا donc la génétique عندها un gène récessif blanc.